السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم خالد عبد الهادي. في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن أهمية الإضاءة وقد ايه هي مفيدة في ان الجمهور يشاهد الفيديو بتاعك للآخر طول ما صورتك واضحة وجيدة. واتكلمنا كمان ازاي تعمل سوفت بوكس في البيت بدون تكلفة وبأدوات بسيطة جدا. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن الرينج لايت. والرينج لايت ده هو عبارة عن حلقة دائرية مضيئة وبيبقى بارز في النص كده الموبايل بتاعك، وفعلا بيدي إضاءة كويسة للفيديو أو الصورة بتاعتك على عكس استخدامك لفلاش الموبايل فقط او الاضاءة المحيطة بيك. وعشان تكلفة الرينج لايت ممكن تبقى مش مناسبة لناس كتير بس هم فعلا محتاجينه، احنا ان شاء الله جايبين لكم النهاردة ازاي تعمل الرينج لايت في البيت باقل تكلفة ممكنة وبجودة عالية. يلا بينا عشان ما نطولش عليكم ونشوف الرينج لايت بتعمل ازاي.
لايت تكلفته اقل حاجه 1500 جنيه متهيألي كده. لو عملناه في البيت بالطريقه اللي شفناها في الفيديو مش هيكلفك 30 جنيه تقريبا. اتمنى يا رب تكونوا استفدتم من الفيديو بتاعنا. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك، وما تنسوش كمان تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وما تنسوش كمان تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.